اهلا بكم. صلاح جاب الفوز لمصر. دي قيمه اللعيب العالمي. ممكن ما تكونش في افضل حاله طول المباراه، ولكن بكره واحده بيبان تاثيره. اللي جاب الفوز لمصر النهارده اتنين لعيبه. في الشوط الاول ما كانوش افضل حال، ولكن اتنين لعيبه بفرقه كامله ظهروا في الشوط الثاني وهم اللي جابوا المكسب لمصر. المهم ان احنا معانا 3 نقط في بدايه المشوار الافريقي في دور المجموعات. بس الاداء وطريقه اللعب وشكل الفريق عليه علامات استفهام كتير رغم الفوز. اولا كابتن حسام حسن واضح جدا عليه الارتباك، وده ظهر في بدايه التشكيل والتغيير اللي عمله بعد نص ساعه من المباراه بخروج امام ونزول مصطفى محمد. وده ياخدنا لطريقه اللعب. ايه طريقه لعب منتخب مصر؟ هل هي طريقه دفاعيه ولا طريقه هجوميه؟ ودي طرق اللعب. حقيقه كابتن حسام حسن بيلعب بطريقه هجوميه، ده مفهوم. ولكن الاختلاف هنا على شكل اللعب، او ايه ملامحه، او طريقه تنفيذ الهجوم ده ازاي. يعني مثلا هل بيبدا لعب من الدفاع، او بيبني لعب من الدفاع وبيتطور اللعب بعد كده وبعدين يروح لهجمه وبعدين الهجمه دي بتنتهي، يعني انهاء الهجمات، ولا بيعتمد على الكرات الطوليه، ولا بيعتمد على اللعب من الاطراف وعرضيات، ولا بيعتمد على الضغط اللي في نص الملعب ويقطع كور يعمل تحولات، ولا بيعتمد على الضغط العالي بحيث انه ما يخليش المنافس يطلع بالكوره. حقيقه دي طرق واشكال الهجوميه المتعارف عليها، لكن النهارده احنا شفنا خليط ما بين كل دوت. ولكن اللي كان واضح لينا ان الكوره كانت بتبدا من نص الملعب وبتروح على طرف من الاطراف بعرضيات، او كوره من نص الملعب بتطلع كروسات او بتطلع بكوره طوليه ورا باكات الفريق المنافس. احنا عملنا النهارده 35 فرصه تقريبا، منهم 7 فرص حقيقيه للتهديف اللي نقدر نقول عليها خطره. وعملنا من ال 35 فرصه دول حوالي 24 عرضيه. طيب، هل كابتن حسام حسن اول ما نزل في المباراه كان مرتب او كان عنده العناصر اللي تعمل له العرضيات دي؟ حقيقه السؤال لا. لانه الدليل على كده ان زيزو نزل في الدقيقه تقريبا 65 وده اكتر واحد بيعمل عرضيات في منتخب مصر. والدليل تاني انه اول ما نزل كان بيلعب من العمق وما كانش بيلعب براس حربه. يعني لو هنلعب بعرضيات يبقى لازم لنا راس حربه. راس حربه بتاعنا نزل في الدقيقه 30. فالفكره كلها كمان انه لقى نفسه في الدقيقه 65 اكتشف انه معاه 2 لعيبه في نص الملعب، مروان وحمدي فتحي، في ظل ان المباراه ما تستاهلش انك تلعب ب2 قلب نص ملعب. انت محتاج واحد فيهم بس ده جه متاخر. ده دليل على ان كل اللي حصل ده كان ارتباك. ارتباك في تحديد الخطه اللي هيلعب بيها، ارتباك في التغييرات، ارتباك في مواجهه النتيجه. يعني لما يدخل فيا جون هعمل ايه؟ ما كانش في تحضير بشكل كبير للمباراه. احنا نزلنا كده وزي ما تيجي. خط دفاع منتخب مصر كارثي. اولا مفيش تفاهم ما بين قلبين الدفاع ياسر وحسام عبد المجيد. الاثنين ما لعبوش مع بعض تقريبا ماتشين على بعض قبل البطوله دي او حتى من قبل كده. يمكن ماتش نيجيريا بس اللي لعبوه مع بعض. تاني حاجه حسام عبد المجيد من اكتر اللعيبه اللي بتمسك الكوره وبتبصيها، ولكن للاسف ما بيعرفش يخرج بالكوره. كل كوره اللي بيحاول يخرج بيها بتبقى كوره طوليه. لو عمل 6 كرات طوليه منهم 2 بس اللي صح و4 بيرجعوا بكوارث. لعيبه الدفاع عندنا خاصه قلوب الدفاع مفيش تمركز، مفيش ضغط، مفيش توقع لمكان الكوره وتوقع لحركه المهاجم. شوف الجون الاول حصل ازاي. الكوره فلتت من محمدي الجناح الشمال بتاعنا، الباك الشمال بتاعنا، عدت مع واحد المفروض حسام عبد المجيد يكون ضاغط عليه او متوقع ان الكوره هتجيله او متوقع بمكانه. هو ما عندوش احساس بالمكان، خاصة من الكور اللي بتيجي من الأطراف. يعني هو في المواجهة المباشرة يقدر يقطع كورة ويقدر يضغط وياخد الكورة، لكن الكورة لما بتيجي من الجنب اليمين أو تتعرض من الجنب الشمال أو أي كورة عرضية ممكن ما يعرفش يتصرف فيها. ومش ده بس، ياسر نط في الهواء تقريبا وبعديها المهاجم طبعا خد الكرة لما شاطها. ياسر نط في الهواء زي ما بقول لك، وكان
كمان الشناوي رد فعله كان بطيء قوي. يعني الكرة دي لو شوبير واقف في الحراسة كان شوبير صدها. يعني بصراحة يا ريت الارتباك اللي ظهر بيه كابتن حسام حسن النهارده في إدارة المباراة ما يروحش للعيبة، ما يوصلش للعيبة في اللي جاي. اللي أنقذ مصر النهارده 2 لعيبة ما عندهمش ارتباك، عارفين هما بيعملوا إيه. وده مش من فراغ، ده جه لأنهم بيلعبوا في مستويات مختلفة. ربنا يسهل في اللي جاي. أخيرا كل ده مش مهم، المهم إن إحنا خدنا 3 نقط. مهم نركز في الماتشين اللي جايين. جنوب أفريقيا وأنجولا أقوى كتير من زيمبابوي. محتاجين علاج فوري وسريع لمشاكل خط الدفاع، لان الفرقه دي مش هترحمك. الفرقه دي عندها هجوم، بتعرف تمسك كوره، بتعرف تخترق من العمق، بتعرف تخترق من الاطراف. ربنا يسهل في اللي جاي.